اهلا بيكم. النهارده هنتعلم خطوه جديده في الاكسل وهي الداتا فاليديشن. ايه هي الداتا فاليديشن؟ هي التحقق من صحه البيانات. انا عندي هنا مثلا invoice number، رقم الفاتوره، الديت، التاريخ، كاستمر نيم، اسم العميل. طيب انا دلوقتي في رقم الفاتوره لازم ادخل ارقام، ما ينفعش ادخل حاجات غير ارقام بس. طب يعني انا لو دخلت بيانات هو مش هيقبل مني؟ هيقبل. لو دخلت كلام مش هيقبل مني؟ هيقبل. ابدا. لا، انا عايزه بقى بدل ما يقبل كده لازم اقول له ديا ارقام وهتقبل ارقام بس، وبشروط معينه انا بحطها له. فبعمل ايه؟ بعمل سيلكت كده على رقم الفاتوره، وهاجي من داتا هختار داتا فاليديشن، وبعدين من داتا فاليديشن كده بيقول لي قال لو تسمحي بايه. هقول له هنا، اقول له اديني ارقام صحيحة، اقول له all number، رقم صحيح. طيب هنا بقى في الداتا بيقول لي ايه في البيانات؟ between، ما بين، not between لا تساوي، equal to تساوي، not equal to لا تساوي، greater than اعلى من، less than اقل من، greater than or equal to اكبر من او تساوي، less than or equal to اقل من او تساوي. فانا مثلا هقول له اديني مثلا between، خليها رقم الأول فاتورة مثلا عندي من 500، خليها من 500 وانهيلي ب1000. بس بص بقى، في حاجة هنا في الايرور اليرت بتاعتي، لازم هنا في الايرور بعمل له ايه؟ زي تايتل، عنوان، بنبهه، اقول له مثلا انتبه. هقول له مثلا هنا كده انتبه، اكتب له انتبه من فضلك ادخل من رقم 500. تمام. بعد كده بقول له ايه؟ اوكي. طيب انا جيت مثلا هنا كتبت ايه؟ 400. هعمل كده. بص بقى لك ايه؟ انتبه من فضلك ادخل من رقم ايه؟ 500. هقول له تمام. يبقى انا مثلا ما اجي اكتب كده 500، قبل مني. خلاص. هنا باخدك الديت، التاريخ بتاعي، هعلم عليه كده، اعمل سيلكت، وبعد ما اعمل سيلكت باخدك من داتا، هعمل كده هنا كده داتا فاليديشن، هقول له من هنا كده من allow، وهقول له اسمح لي، احنا ده ايه؟ ده دي خانة ايه؟ ديت، تاريخ، يبقى ديت. خليها between مثلا. من عندي انا عايزة هبدأ اول تاريخ فاتورة مثلا عندي من واحد أربعة، من 1/5/2023، وهنهي من 31/5/2023. باخدك هنا، باخدك ممكن اعمل له هنا ايه في التايتل؟ اقول له ايه؟ انتبه، انتبه، واقول له من فضلك ادخل تاريخ من اول مايو مثلا، واقول له اوكي. طيب انا جيت مثلا عملت ايه؟ 1/4/2023، سوري، 1/4/2023. مش هيقبل مني. بص قال لي انتبه من فضلك ادخل ايه؟ تاريخ اول مايو مثلا، زي ما انا كاتبه في التعليق. طيب انا كتبت كده من 1/5/2023، وعملت نزلت الخلية اللي بعدها، قبل مني عشان انا مدياله شرط. طيب في الكاستمر نيم بقى هقول له ايه؟ باخدك انا هدخل اسماء لعملاء. طيب عشان تبقى الاسماء مظبوطه والدنيا عندي مظبوطه، باخدك لازم احقق من صحه البيانات، يبقى في تحقق من صحه البيانات اللي هي الداتا ايه؟ فاليديشن. يبقى تاني من داتا هختار
داتا فاليديشن من هنا كده، وهقول له، بيقول لي اني فاليو. المره دي بقى هنختاره، اقول له اسمح allow، اسمح بايه؟ بالليست دي قايمه. وهاجي هنا في السورس بقى هجيبها كده من شيت 2. انا كنت عامله قايمه كده بالاسماء، وهقوم معلمه عليها كده. تمام، هقوم قايله له ايه؟ اوكي، وادوس واضغط اوكي. اهي جالي فودافون مصر. هاجي هنا في الخانه اللي بعدها، هفتح واختار الايه؟ البيان اللي انا عايزاه. طب انا لو ضفت حاجه هنا جنب البيان تنفع؟ تنفع. يعني مثلا لو جبت مثلا عندي هنا الاهلي كده، رحت عملت كده مثلا مع الاهلي كده، عملت فرع القاهره، مش هيجي عندي في الشيت واحد. يعني كده لما اجي ابحث كده، عدلت اهو الاهلي فرع القاهره جالي، وهكذا. فادي قصه الداتا فاليديشن. لازم نتحقق من صحه البيانات، ولازم اكتب بياناتي مظبوطه، وما يقبلش مني اي حاجه غير اللي انا مديهاله، بيانات بشرط معين انا عايزاه. فده داتا فاليديشن عشان تبقى تقاريري بعد كده طالعه صح. ولو في اي سؤال او نقطه مش واضحه، اكتبولي في التعليقات وانا هرد عليكم ان شاء الله. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة عشان نكمل مع بعض سلسلة الاكسل من البداية للاحتراف.